اليوم جينا لكم بخبار ساخنة من الرباط، وبالضبط من وسط الأوراش ديال بناء ملعب البريد اللي كيستعد باش يفتح أبوابه في وجه الجماهير العاشقة لكرة القدم. شدوا معنا هذه الجولة وعيشوا الأجواء لحظة بلحظة. كما كتشوفوا معنا في هذه الصورة الحصرية، الأشغال ديال بناء ملعب البريد في الرباط داخلة في المرحلة الأخيرة ديالها، وباقي شوية وتكمل القصة اللي بدات من شهور طويلة. الأوراش خدامة بالليل والنهار، والعمال كيسابقوا الوقت باش يجهزوها التحفة الرياضية اللي غادي تزيد تعطي قيمة كبيرة للبنية التحتية الرياضية في العاصمة. حاليا خدامين على تثبيت الكراسي في مختلف المدرجات، وكل لون محسوب وكل صف مرتب باش يعطيو منظر رائع وراقي يليق بالجماهير الرباطية. وفي نفس الوقت كيتواصل تركيب هيكل السقف والتغليف ديالو باش يحمي الجواهر ويعطي شكل جمالي حديث وعصري، ويخلي الأجواء داخل الملعب مثالية سواء في الشتي ولا في الصيف. ما بقى والو وغيبدا تجهيز أرضية الميدان، حيث كيساينوا غير يكملوا التهيئة النهائية باش يدخلوا العشب الطبيعي اللي غادي يعطي الحياة للملعب ويكمل الصورة ديال هذا المشروع الطموح. العشب الطبيعي غادي يكون بجودة عالية ومطابق للمعايير الدولية باش يكون الملعب جاهز لاستقبال أقوى المباريات والبطولات بلا مشاكل. المعلومة اللي خاصكم تعرفوها أن ملعب بريد غادي يكون عنده طاقة استيعابية كتقدر ب 18.5 ألف متفرج، رقم زوين وغادي يسمح باش الجمهور يعيش الأجواء الحماسية من قلب الحدث. وبخصوص التكلفة، المشروع كلف تقريبا 60 مليون دولار، رقم كبير كيعكس حجم الاستثمار اللي كدير المملكة في مجال الرياضة باش تواكب الطموحات ديال الشباب وتوفر بنية تحتية حديثة تليق بالمدينة وبالجمهور. الملعب دخل فعلا الأمتار الأخيرة، وباقي تقريبا شهرين فقط باش يكون كل شيء واجد: الكراسي، السقف، أرضية الملعب، المرافق والخدمات، وحتى التجهيزات التقنية اللي كتلعب دور كبير في إنتاج المباريات من زوايا مختلفة باش المتفرج في التلفازة يعيش اللحظة بحال إلا كان حاضر في المدرجات. كل هادشي كيعطي إشارة واضحة أن الرباط غادي تولي عندها منشآت رياضية حديثة تستقبل المباريات المحلية والدولية في أفضل الظروف. وهاد المجهودات ما جاتش من فراغ، بل وراءها تخطيط محكم، تمويل مهم، وعمال كيضربوا بيد من حديد باش يسابقوا الوقت ويحققوا هاد الإنجاز الكبير في ظرف زمني قياسي. إلى هنا كنوصلوا معكم لنهاية جولتنا من وسط ملعب البريد في الرباط، وبالطبع غادي نبقاو مواكبين معكم كل كبيرة وصغيرة حتى يشعل هاد الملعب بالأهازيج ديال الجماهير. ما تنساوش تشاركوا هاد الفيديو مع أصحابكم وخليوا رأيكم في التعليقات، وضربوا لايك وبارطاجيو باش توصلوا بالجديد ديما. كان معكم أنوار ستاد، خليونا ديما في المقدمة من قلب الحدث ومن وسط الملاعب المغربية. ترقبوا فيديوهات جاية حماسية وتقارير فصلية أكثر في أقرب وقت. ديروا الاشتراك وفعلوا الجرس باش ما تفلتوا حتى حاجة. نشوفكم في التغطية الجاية، إلى اللقاء.